ماشي كل مدينة كتستاهل تفتح لها قلبك، ولكن كاين أماكن غير كتوصل ليها كتسمع نبض جديد في الحياة. برشلونة مدينة كتخطف القلب، فيها حياة ما كتساليش. صباح الخير عليكم، buenos días، كي جاتكم السبليونيه؟ اليوم غادي ندوروا برشلونة كامله، يعني حنتعب مع بعضنا، غادي نشوفوا كاع البلايص الواعرين. Vamos، vale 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 vale. Dirección Sagrada Familia. قدام Sagrada Familia اللي باقا ما كملاتش، غنديروا جولة في المدينة كامله، خليكم معنا. أول مرة شفتها فهمت علاش برشلونة مختلفة. غاودي ما بناش غير كنيسة، بنى حلم كيحوم فوق المدينة. كل ما قربتي كتكتشف جمال ما كيتشرحش. وسط هاد الجدران كنحس براسي صغير قدام الإبداع. كل خطوة كتقربك من عالم آخر. برشلونة كتضحك وال Sagrada Familia هي القلب ديالها. حياة واعرة أنا في برشلونة، جو زوين، ناس زوينين هنايا، متاحف، بلايص، مارينا، كاين بلايص واعرين تقدر تشوفهم هنا في برشلونة. شوف الناس، ما تصورش شحال أنا فرحان اليوم جيت لبرشلونة. أول مرة غادي نجي لبرشلونة أو أول مدينة ليا هي برشلونة. صراحة واعر، هاد الجو ديالها زوين، فيها بزاف ما يتشاف. هادشي هو اللي كيخلي ان الناس يجيو بزاف لبرشلونة. برشلونة الحياة، فهمت، مسرح فوق الأرض، الناس كيعجبهم الحال. شوف الناس كيتمتعوا موسيقى، كيتمتعوا بالاجواء، كيتمتعوا باي لحظه، كيعرفوا يعيشوا اخويا، كيعرفوا يعيشوا. حاجة هنايا في برشلونة هو الجو حتى بزاف والله. احسن حاجة عندهم عاوتاني اللي عجبتني بزاف هنايا في برشلونة هي الماكله. عرفتي عندهم ماكله بحال ديال المغرب، فهمتي، خصوصا الاكل اللي كتعلق بالحوت. عندهم شي لعيبات بالحوت بزاف، والله حتى بزاف. جربنا ريستورات واعرين. هذا الجو هذا ما غتلقاش شي مدينة اخرى من غير برشلونه. So الصلاة ديالكم الدراري، اي بلاصة مشيتي لها هنا في برشلونة كاين اماكن خاصة عباده، اللي بغى يصلي ما تنساوش الصلاة ديالكم الدراري. اللغة ديالهم واعرة واعرة واعرة، accent ديال اسبانيا واعر. لا الناس شعبيين واعرين، والحاجة الواعره اللي عجبتني هي البنايات ديالهم، الازقه والشوارع مخدومين بواحد الطريقة اللي واعرة، كيخليوك ان الشمس تدخل جميع البيوت، بيوت جميع الديور صاحبي، دارجه. البني عندهم واعر. شوف البني كيفاش مخدومين الشوارع ديالهم بواحد الطريقة اللي professionnelle، على مربع بحال هكا، وكيخلي واحد المسافة كبيرة طوموبيلات، بلاصة ديال ماما الراجلين. واو، كل زنقه هنايا برشلونة كتلقى بحال هكا طبيعة، جيرات، لعيبات، كتحسك بانك في واحد البلاصة طبيعية، الهواء نقي، فهمتي الحياة، فهمتي motivation. بيت الحال الا جيتي لبرشلونة داخل تشوف الشواطئ ديالها هنا كيف دايرين. الناس ورايا كيترينيو اصاحبي، شهر 10 من الناس مازال كيتريني. You're doing well guys. دراري بزاف بزاف، غنحبس هادشي هذا، غنحبس هادشي هذا، ما يمكنش اصاحبي برشلونة لهاد الدرجة هادي. شوف شي كيتريني كيشطح، الحياة سعيدة صاحبي، الجو، الناس كيتمتعوا بالشمس. Thailand. Thailand, okay. You dance this salsa. So, like 4 years ago, I lived in Shanghai, and my teacher is from Latin America. I felt a deep connection with Latin music and salsa. It represents happiness, passion, and I think it's just dance for, it's like a nice. Movement is Yeah. a lifestyle. I love Yeah. Did you like Barcelona? it. I love it. Like Beach, beach. Sea. I mean, people are happy. Nothing to complain. I just feel happy to live here. Wow. Your favorite food in I Barcelona? like sangria and I like Sangria? Tapas. Yes. Nice. Welcome to Ah. Barcelona. Welcome to Barcelona. اللي زوين في برشلونه، يعني كل بلاصة كتلقاها مختلفة على البلاصة الاخرى، الناس ما كتملش، وحتى touristes كيجيو كل عام نفس البلاصة نفس البلاصه، حيت علاش؟ ما كيملوش، فيها بزاف ديال الحوايج، فيها بزاف ما يتشاف، فين تلعب، دير sport بالليل. صور معايا الليل اصاحبي، الناس ما كينعسوش اصاحبي، 2 الليل، 3 الليل، 4 الصباح، what the fuck. دراري، برشلونة مدينة واعرة وحق الله. انت ولا انت اللي كنتي اول مرة كتفرج في هذا المحتوى، فمرحبا بكم، اكبر عائله. ما تنساوش الدراري، اشتراك في القناه، زر الاعجاب، خلينا شي commentaire زوين، وان شاء الله نتلاقاو في مدينة اخرى، في دولة اخرى جديدة ان شاء الله. من برشلونة كنقول لكم بسلامه، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. شكرا.